دابا غادي ننتقلوا للحالة الموالية. غادي نديرو كذلك البريباراسيون ديال الاركول، ولكن بالنسبة للهيدروبوغاسيون دين السين. يعني عندي واحد الالسين كنضيف ليه هاد البوغان هذا اللي هو بي اش 3. عقلوا عليه، يقدر يعطيك غير البوغان. دونك انت خاصك تعرف لا موليكول ديالها. هاد لا رياكسيون suit l'inverse de l'orientation de Markovnikov. Déjà شرحنا في فيديو سابق la règle de Markovnikov ولا l'orientation de Markovnikov. دابا العكس، ديجا شرحت لكم مجموعة ديال الفيديوهات la règle anti Markovnikov. d'après la règle anti Markovnikov كتقول لنا بكل بساطة الجملة اللي كنقولها بزاف ديالي هادي بلي سيبستيتيي بشارجي نيجاتيف، هادي اونشي ماركوفنيكوف. اما الماركوفنيكوف بلي سيبستيتيي بشارجي بوزيتيف. ما جملة غتبقى عاقل عليها تخدم بها التمارين كاملين اللي كنعطاك فيها اونشي ماركوفنيكوف ولا ماركوفنيكوف. المهم في الحالة ديال الهيدروبوغاسيون، يعني عندك انت واحد لاصين غتضيف ليه هاد بي اش 3، غادي نطبقو l'inverse de l'orientation Markovnikov. يعني الكربون بلي سيبستيتيي مشارجي نيجاتيف، بلي سيبستيتيي مشارجي نيجاتيف. هادي راه لا ريغل انتي ماركوفنيكوف. هادي بالنسبه للهيدروبوغاسيون منين كيكون عندي بي اش 3. عقلوا معايا، الا جينا لهاد لا موليكول فيه واحد دوبليزون السين، غنشوفوا ديك لي كربون. هنا كربون فيه واحد لو غاديكو ار ار 1. دونك هاد لي غاديكو كيكونوا فيهم طبيعه الحال واحد لو كربون مع واحد هيدروجين. ما على باليش انا العدد ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين ولا الكربون. الا كانت هنا غير كربون فيه هيدروجين كيهمني العدد. الا كان هاد الكربون هذا تا هو فيه مثلا كربون هيدروجين، مثلا كتفيه خارجه منه واحد سي اش 2 وكذلك سي اش 3 وديك سي اش 2 مع سي اش 5. مهم انا كنشوف غير لي بلي سيبستيتيي مشارجين نيجاتيف بوغ لا ريغل دو اونتي ماركوفنيكوف. انا اوتوماتيكمون هنا كربون فيه هيدروجين هذا راه بين موان سيبستيتيي، وهاد الكربون اللي على اليسار راه بلي سيبستيتيي راه فيه غاديكو ار و ار. يعني هادو كيكون فيهم ذرات ديال الكربون والهيدروجين الى غير ذلك، ما على باليش. المهم ذرات كربون، اما هادو غير هيدروجين. دونك اللي على اليمين موان سيبستيتيي، اللي على اليسار بلي سيبستيتيي دابخي لا ريغل اونتي ماركوفنيكوف ولا لانفيرس لوريونطاسيون ماركوفنيكوف. دونك الكربون لي بلي سيبستيتي اللي هو على اليسار مشارجي نيجاتيف، خاصني ندخل ليه شي حاجه مشارجي بوزيتيف. دونك اوتوماتيكمون غادي نضيف ليه الهيدروجين هذا مشارجي بوزيتيف. ها كيف كتلاحظوا معايا ابري هاد او 2 مع ابري هاد اش 2 مع او 2 غترياجا مع هاد او اش موان غيعطيوني واحد لو برودوي هو اللي غادي يتفاعل ليا مع لا موليكول الثانيه باش نحضروا هاد الاركول هذا. غادي نعطيكم الميكانيزم، اي رياكسيون كنعطيكم الميكانيزم ديالها كيفاش كتتم هاد العمليه. دونك انايا شرحت لكم الكور. عندك السين الكربون بريسيبسيتيه لقيناه اللي هو على اليسار قلنا لكم علاش. دونك مشارجي نيجاتيفمون دابخي لورينتاسيون اونتي ماركوفنيكوف، يعني ماشي ماركوفنيكوف العكس ديالها. عقلوا على لا ريغل اونتي ماركوفنيكوف الكربون بريسيبسيتيه مشارجي نيجاتيف. انا عندي البوغان اللي هو بي اش 3 كيتكتب على هذا الشكل مثلا هيدروجين بي اش 2. دونك هاد الكربون اللي على اليمين مشارجي بوزيتيف، وهاد الكربون اللي على اليسار مشارجي نيجاتيف. يعني اوتوماتيكمون على اليسار مشارجي نيجاتيف، اوتوماتيكمون غتدخل شي حاجه بوزيتيف. راه هي الهيدروجين اللي درنا هنايا، ولكن كيفاش الميكانيزم؟ راه هاد الالكترون اللي عند الكربون على اليمين راه هو اللي غادي اتاكي لك الهيدروجين. راه بحال قلتي هاد الرابطه اللي ناعسه هنا غادي غتوقف غتاتاكي لك الهيدروجين. راه هي اللي درنا هنا، هاي وقفات واتاكيت لك الهيدروجين. حيت خاصها تاتاكي الهيدروجين، هي الكربون مشارجي نيجاتيف والهيدروجين اتاكيتو مشارجي بوزيتيف. هنايا هاد بي اش 2 غياخد هاد الرابطه هادي غيولي على شكل بي اش 2 موان. دونك بي اش 2 موان غادي تاتاكي ليا هاد الكربون هذا موان سيبستيتي اللي قلنا مشارجي بوزيتيف دابخي لا ريغل
اونتي ماركوفنيكوف. حصلنا على هاد البرودوي بكل بساطة، كلشي واضح وكلشي باين. دابا غادي ننتقلوا للمرحلة الموالية اللي فيها H2O2. غادي يتغياج ليا مع OH موان. هاد OH موان غادي اتاكي ليا واحد هيدروجين. لا دونسيتي الكترونيك غادي تكبر هنايا، دونك الاكسجين معروف كي اغاشي واحد الالكترون ها هو غادي اغاشيه. هاد OH موان مع H غيمشي على الشكل H2O. هاد الاكسجين غادي ياخد هاد البير ليبر، ياخد يعني الكترون زايد عنده، ها هو الاكسجين او موان. دونك هاد O2H موان عنده الكترون زايد، راه هو اللي غادي يتفاعل ليا مع هاد لا موليكيل هادي. هادشي اللي درنا هنايا. هاد O2H مشارجي نيجاتيف، عنده واحد الالكترون زايد. اي حاجه عندها الكترون زايد معروفه كتغير مع شي حاجه. هنا عندي الكربون، الا لاحظتوا معايا هنا ستابل. ان هاد الكربون هنايا الا لاحظتوا معايا لاصق فيه واحد BH2. دونك اللي غادي يوقع ليا هنايا هو هاد لا شارج موان كتاتاكي ليا هاد البي هذا، يعني كدير واحد لا ليزون هنايا ما بين هاد الاكسجين وهاد لو بي هذا، غيدير واحد الرابطه. ولكن هاد بي اش 2 البي راه ستابل، يعني ما عندوش ما فاقدش وما مكتسبش. الا درنا واحد الرابطه غيولي هاد بي هذا مكتسب الكترون، يعني بحال الاكسجين تبرع بواحد الالكترون هاد البي هذا. وراه هادشي اللي حصلنا عليه هنايا. دونك هنا اللي كيوقع ليا هنا عندي واحد لا شارج موان. هاد لا شارج موان هنا غادي تكون واحد الاليميناسيون ديال او اش موان. علاش؟ وغادي تكون عندي واحد غيارونجمون، حيت اون فوا هاد لا شارج موان فيها واحد الالكترون ديال بي ضروري خاصو يعطيه. اللي غادي يوقع هاد الالكترون اللي لاصق ليه في بي غادي اتاكي ليا هاد البير ليبر. اون فوا غادي اتاكي ليا هاد البير ليبر، لا دونسيتي الكترونيك ما بين هاد الاكسجين غادي تكبر. دونك هنايا هاد او اش موان غادي ياخد واحد الالكترون زايد وغادي يمشي ليا على شكل او اش موان. وبالنسبه لهاد بي هذا الا لاحظتوا معايا راه الالكترون ديالو خلي على لا شارج موان، راه لصق ليا مع هاد الاكسجين، راه هي اللي درنا هنايا صافي. حيت هاد الرابطه هادي هنايا تحيدات، هنا غير كانت واحد غيارونجمون وتحيدات واحد الرابطه، ما بقاش هاد البي هذا عنده داك الالكترون زايد. ابري هاد او اش مو غادي اتاكي ليا هاد البي هذا، غيدير واحد الرابطه ما بين الاكسجين حيت عنده واحد لا شارج موان زايد الكترون زايد. منين غادي يدير واحد الرابطه مع بي، الاكسجين معروف كي اغاشي واحد الالكترون عنده غادي يولي ليا الاكسجين بشارجي نيجاتيف. من بعد دخلنا اش دوزو حيت عندي في لا سوليسيون. الا لاحظتوا معايا حصلنا في الاول على اش دوزو، عندي في لا سوليسيون هذاك اش دوزو. دونك هاد لا شارج موان اللي عندي الكترون زايد غادي اتاكي ليا هيدروجين ديال لا موليكيل اش دوزو، والاكسجين غادي ياخد هاد البير ليبر غادي يمشي على شكل او اش موان، وغادي نحصلوا على لا موليكيل فينال اللي فيها الكول. وهذا هو الميكانيزم بالنسبة للهيدروبوراسيون دان السين.